بيور. اه البيور ده ب75. احنا فين عند ام هاجر؟ في سترات عند. حلو قوي 75. حلو قوي دي جميله. دي بيور يا بنات المتر بتاعها ب75 جنيه. حلو قوي ده. البوبليل المعلم اهو ب50. ده ب75. شوف والمقلم اللي قدامك ده بكام؟ اهو ب50. ده ب50؟ ده ب50. حلو قوي ده ب50 ما شاء الله. بيور ده ب50. امال المشجرات دي ب50 برضك؟ المشجرات دي بزمان ب50. ب50 ده ب50. ده كله فين؟ عند ام هاجر في 6-3 عند ام المصريين. ده كله ب50. حلو قوي دي ما شاء الله. شايفين الاشكال بتاعتها جميله. عندهم شويه اشكال حلوه قوي النهارده. انتوا اخر اسبوع ده النهارده ولا هتيجي الاسبوع اللي جاي يا هاجر؟ متر من ده ب50 جنيه. حلوه قوي دي ما شاء الله. عندها تشكيله حلوه قوي النهارده. ده كله فين؟ حلوه قوي جميله. ده ب50. ده كله ده ب50. ده كله فين؟ عند ام هاجر 50 ما شاء الله. ده ب50 يا هاجر. التسكوز معالج اللي هو ما بيتكش. ده ب50. حلوة أوي المعلمات دي كلها ب50 جنيه. أي متر ب50. حلوة أوي جميل. ب50. وده كمان ب50 ما شاء الله. الأشكال تحفة. ده كله ده ب50 جنيه. والسادة ب50. لونه محمد بالإنجليزي. لو كتبتي بالانجليزي وكتبتيه جنبها مثلا ام هاجر او ام حسين او حد هتطلع معاك على طول. ما شاء الله ده ب50 جنيه. حلو قوي المقلم ده. يبقى حلو قوي في الشميزات. جميل. المتر بتاعه ب50 جنيه. والفسكوز حلو ده ب50 ما شاء الله. الخامات بتاعتها هو كده 50 يا هاجر. خلي بالك من شنطتي. حلو حلو قوي ده ب50 جنيه ما شاء الله. شايفين الشكل بتاعه ده ب50. الواناته جميله. المتر ب50. كله اللي هنا ده. بيقولوا اي حاجه ب50. ما شاء الله. شايفين الشكل بتاعه ده؟ ده ابيض. ده ب50. ده كمان ب50. حلو قوي ده كمان. ده شايفين الالوان بتاعتها الاصفر. ما شاء الله ده ب50 جنيه. شايفين اللون بتاعه؟ وهنشوف نكمل مع بعض كده. كل الحاجات اللي انتوا شايفينها ده كلها فين؟ عند ام هاجر 6-3 عند ام المصريين. والاحمر الواناتها جميله. شايفين اللون بتاعها عامل ازاي؟ مش عايزه حاجه يا نونو. سلامتك يا حبيبتي. حلوه قوي القماشه دي ب50 ما شاء الله. جميله. فيها بقى ستان. ستان؟ تنفع دي؟ ستان على قطن. ستان على قطن؟ تعملها عبايه. عبايه او شميز؟ عبية اكتر. فساتين ممكن. عندها الفسكوس حلو قوي. المتر بتاعها برضه فيها فاكهه بلاستيك. والله مش قطن صافي. في منه الالوان اهو. جميع الالوان. المتر بتاعها ب50. حلو قوي اللون الكموني زي اللي انت لابساه. يبقى كاردن حلو قوي. وده الاسود؟ الاسود بتاعه. ما شاء الله. اي لون اي قماشه دي قالت المتر بتاعها ب50 جنيه. ده فسكوس صافي ده. وريني كده. ده ايوه ده صافي. ده صافي. دي جميله. المتر بتاعها ب50 جميله. والاسود دي صافي ولا عليها بلاستيك؟ لا دي فيها بلاستيك. دي ناعمه. دي مشيتها ناعمه. الشيفون ده ب50. متر بتاعها ب50. البنات اللي بتعمل فساتين الدبل كروش. الصيفي والبحر. البحر. الشاليهات. اللي بتربط على الوسط. أيوة. ده ياخد كام متر؟ متر ونص اللي هو اللي بيتربط بحزام من متر قدام. وربع. متر وربع. متر وربع. حلوه قوي دي.
تنفع فستان حلو. انت البنات اللي عايزه فستانات اهي. حلو قوي. زدال دي تمشي زدال، انا شايفاها زدال وعبايه وكاردن بقى، شايفه ناس عاملينها كاردن على النت. حلو قوي. بتاعت شعبي. ايه؟ بتاعت شعبي. بتاعت شعبي؟ اه. دي بتعمل زدال؟ اه. لو مثلا لو عباية مفتوحة؟ في غلطات. كام يا لولو؟ اه. يعني هنا ارخص بكتير، بس في هنا حاجات بيبقى فيها دفايات وحاجات لا، انت وحظك بقى بتنقي، بس في حاجات حلوه بتبقى لقط. يعني اه بتبقى جميله. ده طلع ترند اصلا الجلابيه دي. انا عارفه ان هي عبايه ترند. اه في منها، في عندنا منه. اه ده بابل على فكره. دبل فيلم؟ بابل. بابل؟ بابل. ابو حسن معرفش. تعالي شوف المحطه ده. ده قطن بلوزات. بصي ده مشته جميله. اه يتعمل شميز. الشميز بياخد لقطه بسرعه كده يا لوكا. اه بصي وادي الروز. الروز بتاعه جميل، الواناته حلوه بصراحه. وادي ممكن الابيض المنقط دي جميل تحفه. الشباب اللي عايزين قمصان. ايه قمصان الشباب ده رجالي ده؟ اه ماشي والله. ايوه والابيض اهو شميزات وقمصان. قمصان اه حلوه. عندها جميله جدا. ده كتان؟ جميلة كتان؟ لا مش كتان. جميلة ما شاء الله، عندها حاجات حلوة. وين ده كله فين عند امها؟ دي الكحلي. بس دي حاجة تاني. دي شكل تاني. اه خامة تانية. ده كريش. كريشة كده مش عارفة اسمها ايه. ايوه ده كريشة محبب كده. ما شاء الله عندها حاجات حلوة اوي النهاردة. شايفين الحاجات دي كلها اهي؟ ده كلها فين؟ عند ام هاجر اهي. شايفين الاشكال دي كلها ما شاء الله، الاشكال تحفة. تعال يلا البيور اهو. البيور ده تعمل بيور ايه؟ بتعمل ايه يا هبه؟ البيور ده اتعمل بجامات من داخل الشقه. اه برورات حلو. بتعمل برورات وبتعمل بناطيل اللي هو الواسعه، بنطلون الواسع اللي هو الام زي الرسوس الشروال. الشروال اه في منه عنده جميع الالوانات. بتعمل طرح. طرح؟ ايوه اه شغال. في افكار ثانيه. ودي لون ثاني اهو ما شاء الله. قطن صافي. قطن صافي المتر بتاعه ب 75 جنيه. بتعمل دريلات قطع بيزك من تحت بطريقه بس تبقى لها. اه جميله ما شاء الله. ودي اللون الجنزري. الجنزري والاسود. في الوانات كتير منه. والاسود والرمادي. صوري كده. اه ايوه ما الالوانات كلها ما شاء الطوبي دي الواناتها كلها يا بنات. وده كله فين؟ عند ام هاجر. اللي تحت ايدك البامبا ده ايه؟ نفس النوع. آه. لا ده نوع تاني. نوع تاني؟ انا كده كده خلصت. نكمل مع بعض كده زي ما انتم شايفين الفيديو. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.